السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ جاتيكم اليوم درس جديد وعبارة عن طريقة إنشاء تطبيق لمدونتك أو لقناتك على اليوتيوب. خلونا نتابع الشرح. أول شي ندخل على التطبيق. أول ما تفتح التطبيق راح تطلع لك الواجهة هيك. هنا بالبداية تخلي الرابط مدونتك أو قناتك. هنا ثاني شي راح خلي الاسم محترف. هنا تنقل، هنا راح تخلي اصدار البرنامج اللي راح تسويه. هنا تخلي اللغة الانجليزية لان اللغة العربية لا تتوفر في هذا البرنامج. هنا خليه الكتروني، ثم نضغط على العلامة الصح، ثم تحميل. هسه ننتظره قاعد يحمل البرنامج. سوا حد ما يصير رقم 8 طلع لنا تحميل. شباب، هسه نضغط على download. طيب، راح يبدأ يحمل لنا. هسه كمل البرنامج. فلا تنسى الضغط على زر like زائد اشتراك للفيديو لكي يصلك كل ما هو جديد.